احلى طبق سمك وبسارية هنعمله. تعالي نشوف التتبيلة بتاعتنا الحلوة دي ازاي. بصي التتبيلة دي هتنفع معاكي لأي نوع من انواع السمك. جميلة يا بنات، تعالوا شوفوا الحلقة الحلوة دي. النهاردة بقى الغدا بتاعنا اقتصادي جدا، عبارة عن كيلو من البسارية او جمبري الغلابة ونص كيلو من سمك المكرونة. بس حجمه صغير بس بيبقى طعمه حلو جدا. واتنين من الصبيط كان عند الراجل كده اداهم لي فوق سمك المكرونه. تعالي نشوف هنعمل احلى تتبيله هنعمل بيها جميع انواع السمك وهتخلي السمك بتاعنا حلو جدا. يلا بينا. اول حاجه يا بنات، تنظيف البسارية سهل جدا، وهي المصارين بتاعته اهي. كل اللي هتعمليه ان انت هتضغطي ضغطة بسيطة هنا كده، هتلاقي المصارين بتاعته طلعت وهتسحبيها بالراس اهي اهي. بصي تنظيف البسارية بقى يا بنات سهل جدا. كل اللي انا هعمله ان انا حطيت لتر من المية عليه، غطيته كويس، وبعد كده ضفت عليه معلقة كبيرة من الدقيق وعصير ليمونة. هو ده بس اللي انا بستخدمه في تنظيف البسارية. كده هيقضي على اي ريحة زفارة معايا. هو طبعا ملحقش يعمل زفارة، هو لسه صغير فما فيهوش زفارة خالص اهو. هسيبه كده في محلول النقع بتاعه وبعد كده هشطفه، مش هتلاقي فيه اي حاجة. عقبال ما اسيبه يتنقع شوية تعالوا بينا نشوف ازاي هنضف سمك المكرونة بتاعي. ازاي انضف سمك المكرونة بتاعي؟ سمك المكرونة من الاسماك الناعمة جدا، فخلي بالك عشان ما يتهريش معاكي. بصي اهو بمنتهى السهولة بتلاقي القشر بتاعه بيطلع اهو. نضفته زي نظافة السمك العادي اهو. بعد كده بالمقص بتاعنا الحلو اهو، هحوش افتح الطرف ده كده اهو. بصي واكله سمكه جواها، وهقطع الراس بتاعته اهو. بصي سهل جدا اهو. بصي انضفها كويس قوي طبعا وانا بغسلها اهو، وهجيبها بطرف المقص كده افتحها كلها اهو. اما بقى الصبيط ده دي صغيره قوي بس نظافته سهله جدا. اول حاجه بتطلعي الراس بتاعته كده اهي. بصي بصي بعد كده بيتقشر معاكي بمنتهى السهوله اهو. بصي اهو بمنتهى السهوله هتلاقيه هيبقى سهل جدا وطعمه حلو جدا. بصي يا بنات ده القرف بتاع المصارين بتاعته اهو. هروح دلوقتي اغسله وهوريك هيبقى منظره ازاي. تعالي نشوف التتبيله الحلوه بتاعتنا عباره عن ايه. اول حاجه معايا كوبايه كبيره من الدقيق، هحتاج عليها معلقه كبيره من النشا، بعد كده من كل التوابل دي معلقه صغيره ما عدا الكمون والكزبره. الكمون والكزبره والنشا معالق كبيره. بعد كده معايا توم بودره وبصل بودره، كركم، كاري، كل دي معالق صغيره. هخلط كله على كوبايه الدقيق بتاعتي، وبعد كده هنزل براس توم مفرومه اهي. ماشي. التتبيله دي حلوه جدا يا بنات لاي نوع من انواع السمك. وهضيف معلقه كبيره من هريسه الشطه اللي احنا عملناها سوا، مش راضيه تنزل اهي. بتخلي طعم الاسماك حلو جدا الهريسه، جربوها. ودلوقتي بقى هضيف الراس، هضيف ليمونه معلش يا بنات اهي. التانية واخر حاجه بقى هضيفها معايا هي الملح. الملح طبعا ده حسب الرغبه، هي بالتقريب هتاخد معلقه كبيره. وهقلب كل ده كويس، وانا بقلب هضيف بقى الميه بتاعتي. يلا بينا نشوف.
هضيف حبة من المية كده وهقلب اهو. بص حبيبتي اهو. لا كده محتاجة تاني اهو. تقريبا كده اخدت نص كوباية من المية. بصي بص يا حبايبي، ده السمك اللي انا محتاجاه كده. حلو قوي. دلوقتي بقى هنزل بالسمك بتاعي اهو في التتبيله بعد ما غسلته اهو، وهقلبه بالراحه خالص عشان ما يتهريش معايا يا بنات. بصي اهو، وهسيبه بقى يستريح كده اقل حاجه ربع ساعه. نحمر السمك الحلو بتاعنا ده ازاي. واول ما الزيت بتاعي بيسخن بنزل بالسمك بتاعي اهو. بصي الله على الريحه بتاعته يا بنات، حلوه جدا. بصي طبعا معايا من ناحيتين اهو اهو. بص حبيبتي، بص سمك المكرونه، بص البسارية بتاعتي. مش عايزه اقولك الريحه بتاعته قلب الشقه عندي. التتبيله بتاعته حلوه جدا يا بنات، جربوها. يلا بقى عايزه اللايك الحلو. بصي الله على الريحه بتاعته.